حتى دين الشهر هذايا. والله. الشهر هذايا بس الدين تاع الشهر هذايا نتاع اليوم بين النت بين الواحد يطلع 6600. والله لا مش هلبة، مش هلبة تونس. 6600 تونسي قصدك؟ اه. يا سلام هذينا، خلاص بكره نتواصل معك انا نقول لك من يسلم لك غادي. وشوف انا عندي حاجة اسمها الراي العام. نعم. من نطقط فيها؟ نطقط فيها النشطاء والصفحات القوية، لما نبي نسرب حاجة، حتى حاجة ماهيش، ما بوش نقولوا كذب، حاجة يا سيدي شاكين فيها لك وصالحنا، اعطيني عليه وخذها في 5 دقائق شوفها كيف انتشرت، وصلها راي عام كامل. خلاص. اخدم بالراي العام، هذا المهم نعرفه. ممتاز جدا، ممتاز جدا، خلاص يبدأ كلنا متواصلين نحن.